السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير في احسن الاحوال. مرحبا بكم اليوم معايا في فيديو جديد. المهم كما كتشوفوا اليوم معايا غادي نديروا واحد الخدمة هنايا خفيفة باللون كحل. نتوما كتشوفوا هنايا الثوب عندي في ال gris، ثوب في ال gris، الثوب ديال الشتا سخون، والخيط عندي هنايا الحرير عندي في الكحل. المهم هنا عندنا الخيط على 4، وهذا العقيق غادي نستعملو الخدمة هذه غنستعملو فيها العقيق. عندنا هنا العقيق النمرة 5، شفتوه؟ والعقيق والخيط هنا درتو غليظ على حسب باش ما تجيش الخدمة رقيقه والثوب غليظ. الا جاب الله خدمنا هنايا الخدمة بالخيط رقيق، هنا غادي يطلع هاد الثوب، غادي يطلع والخدمة غادي تدخل بحال هكا في وسط منه ما غتبانش. اما دابا حين درنا هنايا الخدمة شوية غليظة، حين الثوب غليظ جات واقفة. هنا كيف ما كتشوفوا معايا، هنا كيف ما كتشوفوا هنايا كاين ال col، ها هو خلينا تقريبا واحد 6 ديال السنتيم ديال ال col، ها هي ديال هنايا ديال ال col تاع الجلابه. هذا الضريس ديال القب من هنا ومن هنا غادي يجي. دابا دوزو من غنجيب الدورة وغادي يتسالى هنايا. المهم ما عليناش، هاد الخدمة هادي كما قلت لكم كتجي بحال هكا عقيقة عقيقة، فيها جوج ديال الغريزات. تابعوا معايا باش نبداو وغتجيكم الخدمة ساهله، راه ماشي شي خدمة واعرة، ساهله ساهله وما فيهاش بزاف ديال التعقيدات وبزاف ديال التفاصيل. هانتوما كنبداو بجوج ديال الغريزات، حسبوا هنايا بحال يلاه بدينا. عندنا هنايا جوج ديال الغريزات، خدمنا جوج. بحال غادي نضربوا ضربه في الثوب، نضربوا ضربه في الثوب هنايا، ندس الكاميرا شوية، نضربوا ضربه في الثوب. الثوب شوية قاصح، نضربوا ضربه في الثوب هنا كيف ما كتشوفوا. كنخدموا الغريزة الاولى، ها هي الغرزه الاولى، ها هي، والغرزه الثانية. انا كنقول علاش الخدمة تابعاني، انا ما شداهاش بالفنيته الجلابه، ما شديتش هنايا بالفنيته، سمحوا لي. قلت لكم راه الثوب غليظ قاصح، كتبغيش كاع تدخل فيه البرا. المهم ها هو صافي. كنرجعو كنضربو في الثوب. الا كنا غاديين الخيط لهاد الجهة، كنا جايين الخيط لهاد الجهة، كنا جايين الخيط هنايا، كنا غاديين الخيط لهيه، دائما كنديرو العكس. كنخدمو هاد الغريزة هادي، كنخدمو الاولى وكنخلو الثانية، الثانية ما كنخدموهاش، كنديرو عقيقة، كنديرو عقيقة هنايا في البرا، وكنضربو ضربه في الثوب. هاد الضربة في الثوب كنضربوها شوية بعيدة، كنعتمدوا على المسافة ديال العقيقة، فين تسال الخيط، فين نلصق مع العقيقة، تما فين غادي نضربو حنايا الغرزه ديالنا في الثوب، تما فين غنخدموها. وغادي نخدمو واحد الغريزة هنا، شفتوها؟ هادي راه هي هادي اللي خلينا هنايا، حنا خدمنا غير وحده وخلينا وحده، هي هادي دابا كنعوضوها وكنرجعو نضربو في الثوب، كنعاودو نقابلو الضربة مع الضربة، هادي مع هادي هكذا. شفتوها؟ حاولوا انكم تجمعوا يدكم شوية، ها هي هكا. وكنخدموا جوج غريزات ديالنا، ها الاولى ها هي الثانية، ساهله. عندنا هنا مجيه في مشيه، جوج ديال الصفوف، عندنا جوج غريزات، جوج ضربات في الثوب وجوج ديال الصفوفه، جوج جوج، ساهله دغيا كتخدم. غتخدمي بها جلابه طلعي بها في نهار، ساهله. ها نتوما نخدموا كما قلت لكم الغرزه الاولى ها هي، وندير عقيقة عقيقة، نديرها هنا في البرا، شفتوها؟ ونضرب في الثوب، كنجي نتقابل مع العقيقة هنايا ونضرب في الثوب بحال هكا. صافي نخدم الغريزة اللي انايا خليت هنايا نخدمها. سهلة كتطلع زوينة وانيقه. ها كما كتشوفوا صافي كنعاود نخدمو عاوتاني هنايا جوج ديال الغرزات صافي ونضرب في الثوب. غير حاجة وحده الدريات اللي بغيت نقول لكم ونوصيكم عليه، هو دائما انا كنقولها في الفيديوهات ديالي، هاد الضربات هادو اللي كيضربوا هنايا في الثوب دائما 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 ديروهم يكونوا مقادين مقادين، وحده حدا وحده حدا وحده حدا وحده، باش تجيك الخدمة مصاوبه من هنايا. وايدك ملي كتكوني كتخدمي ديما نتيري بهاد اليد هاد الجهة ونتيري بهاد اليد هاد الجهة، باش تجيني الجلابه مقاده ومخدومه بحال هكا مصاوبه. سمعتوني؟ حيت حق الا كانت الرنده مخدومة مزيان راه ما كتصلحش، كتصلح النهار الاول فقط، من بعد كتولي غير تصبنيها وتلبسيها عادي بحال مصلوحه. الا كانت الخدمة مقاده باش ما تجيش مشربه من التحت. الا جات مشربه من تحت الجلابه غادي تجي ملي تبغي تكففي غادي تجيك مراجله، غادي يجي واحد القنت طالع وواحد نازل بحال هكا، ما غاديش يجيو مقادين. صافي كما قلت لكم نديروا عقيقة هنايا، غير هكا نصائح باش بالنسبة للمبتدئات وما المعلمات تبارك الله راه كيعرفوا هادشي. هي كما كتشوفوا شفتوها هي غاده الخدمة غاده زوينة مقادها، جوج غريزات صافي. الا قستي حيدتي من وقتك واحد الساعتين ساعتين ونص راه تخدمي القدام كله من الفوق حتى لتحت دغيا في البلاصة، وتدرسي القبيب ديالك الضريس ديال واحد صافي، وهي الجلابه ناضيه. نتوما كما كتشوفوا شنو صافي كنجيو لهاد البلاصة ديما قابلي غير الضربة مع الضربة. هاي كما كتشوف هنايا صافي تسالي ليا الخيط، غادي نديرو هنا غندخلوه في الثوب. الثوب راه قاصح، شفتوا ها هو. المهم الخدمة كيف ما كتشوفوا كتجي بحال هكا مصاوبه زوينة، كتجي انيقه وزوينه. وهنايا كما قلت لكم هذا راه القب، شفتوه هذا راه القب، انا دايرة ليه الضرس ديال واحد، تنصاوب لكم كاميرا مزيان، دايرة لي انا هنا الضريس ديال واحد، شفتوا راه غادي يلاه كنكمل فيه. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش غادي ديروا الا جاتكم الكفافه في الداخل ديال كيفاش غديروا حتى تحيدوا هاد ال défaut هذا ديال هاد الكفافه هذه اللي كتكون هنايا. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش غادي ديروا حتى تحيدوا هاد ال défaut هذا اللي كيكون بحال هكا. ملي كتجي الجلابه بحال هكذا كتبقى يبان هاد البلاصة هادي، كتبان هادي وتبان هادي. انا غنوريكم كيفاش ديروا حتى تخبيو هاد البلاصة هادي وتولي تبان زوينة. تسناو في الفيديو الجاي ان شاء الله. المهم نتمنى الخدمة تكون عجباتكم وتجيكم سهلة. خليتكم على خير، مع السلامة.